مساء الخير، اهلا بيكم في برنامجكم الحكيم في بيتك. كلامنا النهارده مش عن مرض بالظبط، لكن عن عرض ممكن يعتبر مؤشر لامراض كتير او حتى جرس انذار ينبهك للخطر. واحنا للاسف بناخده على سبيل التريقه والسخريه وبنطلع كمان نكت عليه، لكن هو في الحقيقه اخطر من كده بكتير. كلامنا النهارده عن الشخير، اللي هو مش مجرد صوت مزعج بيعمله الشخص وهو نايم، لا، الشخير ده بيحصل نتيجة انسداد جزئي في مجرى الهواء، اللي في بعض الأحيان ممكن يسبب انقطاع في التنفس للشخص النايم في أي وقت، خاصة إذا كان الشخير ده صوته عالي. في الحالة دي ممكن تحصل عواقب وخيمة على صحة الإنسان، زي ارتفاع ضغط الدم، اضطرابات في القلب، السكتة الدماغية، ده غير الشعور بالتعب والإرهاق وضعف التركيز طول النهار، وكمان ممكن يسبب ضعف جنسي. شفتوا انه مش مجرد صوت وخلاص. وزي ما بنعرض اي مرض وبنبين ايه الاسباب، الشخير برضه له اسبابه اللي ممكن يكون منها اللحمية، النوم على الظهر، وجود التهابات مزمنة في الانف او بسبب اعوجاج في الانف، واكيد زيادة الوزن والتدخين ليهم دور كبير في حدوث الشخير. اما عن انواع الشخير فمنهم الشخير الفمي، وده بسبب التنفس من الفم اثناء النوم، الشخير الانفي وده بيحصل نتيجة ضيق في الانف لاي سبب، والشخير الوراثي سببه جينات وراثية، وطبعا الشخير العادي اللي بيحصل نتيجة زيادة الدهون على الرقبة كجزء من السمنة. وفي موضوع زي الشخير مش محتاج اقول لكم هو منتشر بين الناس قد ايه، بس عدد الرجالة اللي بيشخروا اكتر مرتين من عدد الستات. الاحصائيات بتقول ان حوالي 30% من اللي اعمارهم فوق ال30 عندهم المشكلة دي، وبترتفع النسبة ل 40% في حالة إذا كانوا الناس دول وصلوا لمنتصف العمر. كمان حوالي 9% من الرجالة و4% من الستات اللي بتتراوح أعمارهم بين 30 و60 بيجيلهم انقطاع في التنفس أثناء النوم. مش هطول عليكم أكتر من كده، هنروح لفاصل ونرجع نقول لكم تفاصيل أكتر ومفاجآت أكتر عن الشخير. خليكم معانا. أقسم بالله العظيم أن أراقب الله في مهنتي وأن أصون حياة الإنسان في كافة أدوارها في كل الظروف والأحوال، باذلا وسعي في استنقاذها من الهلاك والمرض والألم والقلق، وأن أحفظ للناس كرامتهم وأستر عورتهم وأكتم سرهم، وأن أكون على الدوام من وسائل رحمة الله، باذلا رعايتي الطبية للقريب والبعيد، المصلح والمخطئ والصديق والعدو، وأن أثابر على طلب العلم وأسخره لنفع الإنسان، وأن أوقر من علمني وأعلم من يصغرني، وأكون أخا لكل زميل في المهنة الطبية، وأن تكون حياتي مصداق إيماني في سري وعلانيتي، نقيا مما يشينني أمام الله وأمام الناس، والله على ما أقول شهيد.